يا مرحبا بكم في كوجينة يسرى. وصفتنا لليوم هي حوت الطن ولا يقولوا له البلاميط كبدة صغير في الكوشة مع تستيرة بنينة وعلى قواعدها باش تجيكم تستيرة كما يقولوا عالمية ومعاها شوية فريت. الحوتة هذه كما قلت لك طيبناها في الفرن وبفاحة خفيف وبنين. اما قبل هذيك الكل اجا ساعة نعمل بكم دورة باش نهزكم منين شريت هالحويتة البنينة هذية، باش نهزكم البلاصة حلوة على الاخر اسمها غار الملح. برشا يعرفوها وثم شكون ما يعرفوهاش. اول حاجه كي تمشي لغار الملح اول حاجه تعجبك هي البحيره. البلاصه هذية تنجم تمشي تعمل فيها قهوه، تعمل فيها كويس تاي منعنع بنين، تستمتع بالمناظر الطبيعيه، تشوف هذية البطوات كيفاش، السفن الراسيه، البحر داير ساير بيك والجبل قدامك. صدقوني حاجه معناتها عالميه وتحسوا براحه نفسيه معناتها ما نحكي لكمش. البلاصه هذه تنجموا تلقاو فيها وين يبيعوا الفريكاسي والملاوي زاد بنين على الاخر. اكا باش نعمل لكم كي جيد تورستيك القطوسات هذوكم ديما يتبعوا وين ثم تمشميش لحويته باش تلقى ثم قطوسه. بلايص معناتها بالحق تحسها فيها الروح نتاع البلاد العربي القديمه اللي بالحق تحس منع. لازمكم تمشيوا البلاصه دي باش تحسوا معناتها الحاجه اللي انا قاعده نحكي لكم فيها. توا باش نمشيو مع بعضنا للبورت. هذايا بورت اسمه كاب فرينة، يبيعوا فيه زاد الحوت، اما هو يقولوا بالقرو كل شيء. مي تلقى ثم بلايص وين يجيوك البحاره معناتها اللي يصطادوا يبداو بالفرد وكل شيء ولا بالبتو الصغير، يبداو يخرجوا الوحدين الكاجوات اللي يبداو فيهم الحوت. والعباد تبدا من 5 متاع الصباح من 4 متاع الصباح تبدا تجي وهي تشري ويلقاو معناتها حاجه باهيه وصوم معقول، مش شكل اللي باش نقولوا رخيص رخيص مي كمان معناتها باهي خاطر تسمى نوعا ما صوم الحوت معناتها طلع شويه. هيا نخليكم تتفرجوا في المناظر الطبيعيه على راحتكم. لقيت لكم بحار قاعد يخيط في الشباك، مشيت قلت له ميسيرش نصور، يرحم والديه قال لي صور. قديشهم ناس طيبة وربي كثر منهم الناس. قال لي راهو الدوفان عمل فيهم مساكن وكل مرة هما هكا قاعدين يخيطوا فك الشباك متاعهم. ربي يعينهم ان شاء الله. خدمة البحر ما هي سهلة وصعيبة، وكي تبدا تحوس فك البلاصة هذيك تحس قداش فما تعب معناتها وك الشباك وك التخييط وك الحسيل وما نحكي لكمش وكهو. ان شاء الله يا ربي هات محويسه صغيره عجبتكم وخليتكم تشموا ريحه البحر وتراو هاللون الازرق العسل. وتوا باش نمشي معاكم للحويتم اللي نشري من عنده ديما ونشوف شنو انواع الحوت المتوفره ونشوف شنو باش ناخذ منهم ادباره. اي تبعوني. هذايا ايش قلت لي شو اسمه هذايا؟ هذايا لاتشا. هو احنا نقولوا ساعات بنت سردينه مش سردينه حقانيه. باهي. وهذايا شنو؟ هذيك روجي، هذيك تريليا حمراء نتاع حجر. تريليا حمراء نتاع حجر. وهذايا؟ هذاك مرجان صغير.
هذايا مرجان صغير، وهذايا بالطبيعه هذيك شفرات. الشفرات. هذايا البلاميت، هذاك طن بلاميت. طن بلاميت. وهذايا هذاك ابو نكته، وبرشا تسميات، فما اللي يقولها ميله، فما اللي يقولها ملعب، كل واحد شنو يسمي، احنا نقولوا لها ابو نكته. وهذايا هذاك شورو اصفر، شورو جربي، يعني ماهوش من الجربه، مي اسمه جربي. ماهوش من جربه. وهذايا اسمه، هذاك راسكاس. هذايا راسكاس. بجنبه نزلي، وبحذاه كعبة المنكوس. كعبة المنكوس. هذايا كيف نزلي صغير. نزلي صغير. انا هو اللي يجي مشوي الاكثريه. اللي يجي مشوي عندك الروجي، هذه تجي مشوي. الروجي. الشورو هذاك يجي مشوي. وهذا يجي مشوي. النميله تجي مشوي. النميله زاد تجي مشوي. اللاتشه هذه تجي مشوي. واللاتشه تجي مشوي. باش نقصوه البيرانديل يجي مشوي. الطن زاد ينجم يجي مشوي، والبقيه الاكثريه يجي مع هذا المرجان زاد يجي مشوي. مرجان يجي مشوي. نزلي ما يجيش مشوي. نزلي ما يجيش مشوي. مثال عقارينا واضح. صحيت. الراسكاس هذا ما يجيش مشوي. ما يجيش مشوي. يمشي الاكثريه مقارونه ومرقه. يمشي باهي. وليت يا سيدي خذيت كعبه بلاميت، قلت خلينا نحطها في الفور مادام ما لقيتش اللي نحب عليه. عملت ثوم، وباش نفوح كمون وملح وفلفل اكحل. توا هذه باش نحط الفاح الكل باش ندخله في وسطها مليح مليح، ونحكها ونخليها كيما اقل حاجه ساعتين تشربك الفاح هذاك. انا باش نبيتها ليله كامله، ومن غدوه ان شاء الله باش نطيبها. لازمك الفاح تدخله مليح مليح، وتبدا تحك فيها كيكه باش تشرب الفاح نتاعها بالكدا. هيا بعد ما خليتها شربت الفاحة، توا باش نجبدها، وباش ناخو طبق متاع بيريكس ولا متاع فور، ونحط بابي الومنيوم من اللوطة، ونحط فوقه بابي دو كويسون، وباش نحط الحويتة متاعنا هذيا، ومن بعد باش نحط عليها زيت زيتونة ولا زيت عادي كيما تحب، انا دو بريفيرونس زيتونه، ونحط معها ترونشيت نتاع قارص، ما نزيدها حتى شيء، ونغلفها من الاول بالبابي دو كويسون، ومن بعد نرجع عليها البابي الومنيوم، وندخلها للفور على روحها الطيب على نار هاديه سله. ديجا هي ماهيش باش تاخذ لك برشا وقت في الطياب، باش تلقاها فيسع طابت، وباش تخرجك الزيت وتخرجك الماء اللي في وسطها، وتشيك بنينه تهب. جربوا الطريقه هذه صدقوني والله ما عادش بدلوها بالكل، يولي يعجبكم. حوت الطن في الفور بصفة مش نورمال. مع حويتتنا باش نعمل شوية تستيرة. تاخو على قد الفلفل، على قد الطماطم بالطبيعة تنحي لها القشرة، وانا باش نعمل معاها كعبات متاع ثوم على خاطر تبننها على الاخر، وباش نعمل كعبات فريت حبيت نعملهم مدورين، نفخهم في الماء باش نحي شويه نشي، وبعدها نقدم كل حاجه معناتها مع بعضها. التستيره ما تنساوش راهي فلفل وطماطم وعظم اكاهو. هيا في الفور قريب تهتيب، شفتوا كيفاش قلت لكم راهي باش تسيب الزيت وكل شيء، وباش نشعل عليها حكايه كيكه دقيقتين 3 من الفوق اكاهو. هذه التسيرة نتاعنا بعد ما قليتها. الفلفل قليته ونحيت له القشرة ونحيت له الزريعة، الطماطم كيف سنينات الثوم، العظم كيف ما تخليهوش معناتها العظم يابس ياسر، وزادا ما تجريهوش برشا، يبدا عينك ميزانك متوسط. توا تاخذ زوج سكينات وتبدا تقص فيهم معناتها مش لين تردهم معناتها جاريه ومهطهطه مي سافا. طب باش ناخذوا طرف كرويه وتابل وملح، ونخلط الكل في بعضه، وهكيك دقيقتين 3 وتستيرتنا وحويتتنا يبداو حاضرين. هما في طبق التقديم. ان شاء الله عجبتكم الوصفه وتجربوها وتعطيوني رايكم، وما تنساوش الاشتراك والاعجاب والتعليق باش تدعموني ونواصل ونهبط لكم فيديوهات جديده ونهزكم تحوسوا البرشا بلايص.